والله كامافينجا يستاهل، يعني المركز الثالث عندنا والمركز الخامس اثنينهن يستاهلن كامافينجا. يعني راح نعطي المركز الثالث صراحة، لان كامافينجا همين تلقاه بكل مكان، او المركز الخامس، والله ما ادري. راح نعطي المركز الخامس كامافينجا، خاف انه يطلع لنا فد شيء افضل. خلينا نشوف شنو راح يطلع لنا. اتمنى ما انحرج بنهاية التحدي. اردا جولر، اردا يعني ماكو تواجد له حتى تواجد اساسي، فراح نعطي المركز العاشر. رودريجو، رودريجو المركز الثالث، رودريجو كلش حلو. ميليتاو المركز الاول، والله ميليتاو هم يستاهل بصراحة، على الرغم انه هذا الموسم هو مصاب، ولكن ميليتاو يستاهل انه يكون من الاوائل، ولكن هو مو الاول. ولكن انحرجت ويا التحدي لان انا خليت المركز الاول فارغ، وهذا خطأ من عندي، فمضطر انه راح اخليه المركز الاول. ومو خسارة بميليتاو صراحة جماعة الريال، لا حد يزعل، مو خسارة بميليتاو انه يكون المركز الاول.